عسلامة. عسلامة. مرحبا بك. عسلامة، أنا أروى، فوتوغراف في Not Arwa's Photographs. نعمل surtout des photos pour les cosplayers tunisiens. اليوم كان اليوم jury أنا في ال concours cosplay. C'était une expérience, bon, أول مرة أنا في حياتي jury. C'était une expérience والله تحفونة على الآخر. Surtout أحسن حاجة عجبتني هي le fait اللي معناها قاعدة مع les cosplayers وكل ما واحد يكمل نعطيوه معناها راينا واللي ما يعجبنيش نقول له عليه وقتها ومعناها كما في Britain's Got Talent. Exactly، على الاخر. اللي عجبني كونه هذاك ça permet ال cosplayer باش يحسن روحه وكل شيء، يعرفوا فين غلط ودرا شنو. أروى، هذيك احسن حاجه. اروى، شنو تعطينا رايك اليوم في l'événement؟ والله بصراحة أنا ما كنتش نتوقع معناها niveau كيما هكا. يعطيكم الصحة ساعة، أول حاجة في الوقت، كل شيء في الوقت، تنظيم و public يعطيه الصحة. بالحق تحس معناها العباد الكل motivés، العباد الكل intéressés بال cosplay وكل شيء. حتى les cosplayers تبارك الله عليهم، تحسهم خدموا، تحسهم عطاو وقتهم، تحس معناها كل personnage اللي عمل الكوسبلاي نتاعو مغروم بال personnage هذاك وقاعد يخدم عليه وكل شيء. شنو رايك في ال communauté اللي يحبوا bien sûr les animes و les mangas في تونس؟ Communauté، والله انا بديت من الاول، معناها وقتها 2010، وقتها مازلنا الكل كل في الكل، معناها 100 واحد نقولوا، وكلنا نعرفوا بعضنا déjà. بنزاي 2012 2013، معناها انا ندور العباد الكل نسلم عليهم. توا تبارك الله ولينا des événements معناها في تونس الكل، في صفاقس وسوسه وتونس، وزيد معناها حتى بنزاي عن معناها site برشا عباد ما نعرفهمش وبرشا برشا عباد جدد قاعدة تغرم. Ça fait plaisir على الاخر، معناها اللي كبرت ال communauté، اللي كانت معناها communauté صغيرة على الاخر تو ولات communauté معروفه، وحتى الدولة سامعه بينا وفي ال télé. بالحق عمري ما كنت نتصور نوصل لل niveau هذا. Merci beaucoup اروى. عايشك، bye bye.